السلام عليكم. دونك كيوصلكم الصوت ديالي مزيان كوثر؟ شكرا كنزة. نتسناو غير بعض الثواني بين ما يتزاد عدد الناس اللي متابعين معنا اللايف باش نبدا. avec plaisir Safa. دونك جو بونس غادي نبدا. ديجا كاين معنا 80 شخص اللي كيتبع معنا الحلقه. بالنسبه للناس اللي ما كانوش شافوا اللايف ديالي الاول مع لامسي مع الجمعيه المغربيه للاخصائيين النفسيين والمهن المرافقه، تنقدم لكم راسي دكتوره ايمان اوخير، طبيبه نفسانيه للاطفال والمراهقين بمدينه. دونك هذه ثاني مساهمه ديالي مع لامسي في هاد لي لايف اللي كديرهم على المده ديال في هذه المده ديال الحجر الصحي من اجل التوعيه بكل ما يتعلق بالصحه النفسيه ديال الاطفال ديالنا والمراهقين وحتى الاسره. دونك في هذا الموضوع الثاني، في التدخل الثاني، اختاريت الموضوع ديال اضطراب فرط الحركيه وتشتت الانتباه في هذه الفتره ديال الحجر الصحي، كيفاش نديرو باش نقدروا نعاونوا وليداتنا باش نديروا لهم الاحتواء ديال الحركيه اللي كتكون مفرطه، وكيفاش نعاونوهم باش يقدروا انهم يركزوا مع القرايه ديالهم ونجحوا هذا المشروع ديال التمدرس عن بعد، نظرا لان الاباء والامهات ولاو هما المسؤولين الاولين على انجاح الدراسه ديال وليداتهم في الدار. دونك اختاريت هذا الموضوع. مرحبا ايمان. اختاريت هذا الموضوع لانه كيف ما كتعرفوا بالنسبه لهذه الفتره ديال الحجر الصحي كتميز بواحد النوع ديال التوتر والقلق بزاف عند الوليدات، بزاف ديال التغييرات اللي كانوا. دونك سكي سباس انه بالنسبه للمشكل ديال تي دي اش، ملي كنقول لكم تي دي اش هو سي لابريجي، سي لو نون اللي متعارف به اضطراب فرط الحركيه مع تشتت الانتباه اللي غنستعملوا على طول هذا لا فيديو. دونك بالنسبه للتي دي اش معروف بلي كنعيطوا له بلي سي ان تروبل سيركونستانسيال، يعني كيكون عنده واحد العلاقه بالحاله غنقولوا الحاله النفسيه ديال الطفل. ما حدث الحاله النفسيه ديال الطفل كتكون اما ما كتكونش مستقره ولا كيكون عنده حاله ديال القلق ولا توتر، وهي فاش كنشوفوا بلي راه بالنسبه لهاد العلامات ديال المشكل ديال تي دي اش غاديين وكيتزادوا. دونك الهدف كيف ما قلت لكم باش نشرحوا علاش كاين ديجا هذا المشكل ديال انهم كيتزادوا الحالات ديال الاطفال اللي عندهم تي دي اش في هذه الفتره هذه، وكيفاش نقدروا نعاونوهم. وثاني حاجه على قبل حتى الاباء والامهات اللي لاحظوا في هذه الفتره هذه اللي جالسين مع وليداتهم بلا كيطرحوا لهم مشكل ديال الحركيه ولا كيطرحوا لهم مشكل ديال التمدرس وبداو كيتسائلوا، هنايا نقدر نجاوبهم حتى على الاسئله ديالهم ديال كيفاش يقدروا يفرقوا بين واحد الحركيه وتشتت الانتباه اللي كيكون ظرفيه نتيجه كيف ما قلت لكم على التغييرات اللي كاينه دابا، وبين تي دي اش. وكيف ما كان الحال بالنسبه للنصائح اللي غادي نعطي غادي يهم ولا الاطفال اللي عندهم تي دي اش ولا حتى الاطفال اللي كيف ما قلت لكم عندهم فقط مشاكل اللي كتكون هذا الظرفيه، دونك كتنفعهم بجوج. دونك كانت يمكن فوالا يا اون سيمين كانت الاخصائيه النفسيه هند كانت دارت واحد اللايف على تي دي اش وكانت هضرات عليه بتفصيل بالنسبه لا ديفينيسيون ديالو، يعني التعريف ديالو، ولكن غنهضر عليه حتى انا بواحد الصوره اللي تكون مقتضبه، اللي تكون سريعه، غير باش ندير التذكير بالنسبه للناس اللي ما كانوش شافوا اللايف ديال مدام هند. دونك باش نهضروا على تي دي اش شنو هو، كنهضروا على واحد الاضطراب في النمو العصبي اللي عند الاطفال. هذا الاضطراب ديال النمو العصبي نقدروا نقولوا بلي راه هو اول اضطراب، هو الاكثر انتشارا بين الاطفال، تقريبا كيوصل من 3 حتى ل 5% ديال الاطفال عندهم تي دي اش، وكيكون عند الوليدات اكثر، يعني تقريبا 3 المرات اكثر عند الوليدات بالنسبه للبنات. فاش كنهضروا على تي دي اش ما كنهضروش على مرض، كنهضروا على مشكل وظيفي، ملي كنهضروا على يعني انه كنهضروا على علامات اللي كنشوفوهم سريريه، يعني التشخيص كيعتمد على العلامات السريريه اللي كنشوفوا عند الطفل. كاين Vous me recevez, j'espère.
Est-ce que vous me recevez? Vous me recevez? Oh là là. Très bien. Donc, vous me recevez. Je continue alors. Alors بالنسبه كيف ما قلت لكم العلامات اللي كيتقسموا لثلاثه اللي هما كيجمعوا تقريبا ثلاثه الاجزاء. كنهضروا على الفرط الحركيه المفرطه عند الطفل، المشكل ديال تشتت الانتباه، والمشكل ديال الاندفاعيه. دونك بالنسبه للفرطيه، بالنسبه للحركيه شنو المعنى ديالها؟ هي وليدات اللي كنشوفوهم انهم كيكونوا في بلاصتهم كيتحركوا بزاف، ما كيقدروش يجلسوا في بلاصتهم واحد المده طويله، كيخصهم يجريو ويتحركوا طول الوقت في الدار. كنقولوا عليهم انهم ما كيعياوش، كنشوفهم انهم كيكونوا كيتحركوا هذا طول الوقت. حتى بالنسبه للهضره ديالهم كتكون واحد الهضره كتكون كثيره، كيكون لو ديبي ديال الهضره حتى هو سريع هذا بزاف. وليدات اللي ما كيكونش عندهم القدره انهم يبقاو كيديروا واحد الانشطه كيف ما كانوا بواحد المده هذا طويله. دونك هادو هما الحركه كيف ما قلت لك على العموم الحركه المفرطه. باش نهضروا على المشكل ديال تشتت الانتباه شنو كنقصدوا به؟ هما الوليدات اللي كنشوفوا انهم تيديو معاهم حويجاتهم ليكول في لو كارطابل كينساو بزاف منهم، ولا كاين الوليدات اللي كينساو فاسيلمون دغيا كينساو الحاجات اللي هذا اللي كانوا تقالوا ليهم. وليدات اللي دغيا كيستقبلوا غنقدروا نقولوا انه يستقبلوا بالمحيط ديالهم بزاف ديال لي ستيمولوس في نفس الوقت، وما كيقدروش عندهم هذيك لا سيليكتيفيتي، يعني انهم ما تيقدروش يعرفوا شنو هما الحاجات اللي مهمين اللي خصهم ينتبهوا لهم دابا، والحاجات اللي انهم يقدروا يوخروهم. وليدات اللي كنبقاو ما كيقدروش ما كيتجاوبوش هذا معانا. اسمحوا لي نشوف غير لي ميساج. Mabel désactive le son de ton téléphone, on entend le live urgent. الله يخليكم، الا كنتو كتسمعوا الصوت ديالي، كنتو كتسمعوا الصوت ديالي، كتسمعوا الصوت؟ وي تري تري بيان اوكي. الوغ شنو كنت كنقول لكم؟ قلت لك بالنسبه لهذا المشكل ديال الانتباه كما قلت لكم هذا غوسو مودو شنو هما العلامات هذا ديالو. وليدات اللي كنعيطوا لهم حتى هما كما قال لك لاحظوا انهم ما كيتجاوبوش معنا هذا بسرعه. وليدات اللي تيقدر انه الحاجات اللي كيحتاجوا واحد التركيز كيهربوا منهم، بحال كما قلت لك الحاجه اللي عندها علاقه بالقرايه، نقدروا نقولوا تري بيان شكرا كنزه. نقدروا نقولوا انهم اي حاجه كتطلب منهم واحد الانتباه بحال القرايه كيهضروا تيهربوا هذا منها، ولا كياخذوا فيها واحد الوقت اللي كيكون طويل. عاد الاندفاعيه كيف ما قلت لكم هي النقطه الثالثه. بالنسبه للاندفاعيه وليدات اللي كيقطعونا في الهضره، ما كيخليوناش نكملوا الهضره هذا ديالنا وكيقطعونا. وليدات اللي تياخذوا بلاصه الناس الاخرين، ما تيتسناوش كما قلت لكم، اللي كياخذوا بلاصه الناس اخرين ما كيتسناوش هذا النوبه ديالهم، اللي ما كيكونش عندهم واحد الصبر، ما كيكونش عندهم واحد الصبر بزاف. الوليدات اللي كنقولوا حنايا بالعربيه كنقول مع الغابه كنقولوا انهم هذا كنقولوا انهم مجهدين. دونك هادو غروسو مودو هما العلامات اللي قلنا ديال تي دي اش. انا غير باش نرجع للاسئله ديجا اللي كانوا تقالوا. اوكي انا كيف التعامل مع الاطفال في ظل هذه الظروف. داكو غادي نهضر فيها. هذا السؤال اللي سولته ليا اميمه غادي نعاود نجاوب عليه. Mon fils n'arrive pas à se concentrer, est-ce que son diabète y est pour quelque chose? Merci docteur. داكور غادي نرجعوا بالنسبه شنو هما الاسباب ديال الاسباب ديال التداعش باش كومسا نشوفوا شنو هما الحاجات اللي يقدروا انهم يعطوه لينا. Comment reconnaître le TDAH chez l'enfant? هذه question من عائشة من كازابلانكا. اللي comment reconnaître يمكن هادو هما كما قلت لكم العلامات اللي هضرنا عليها دابا. Voilà, j'ai un enfant trisomique. سؤال من أطراف سعد. J'ai un enfant trisomique. Je trouve beaucoup de difficultés avec lui. Surtout, il refuse toujours de faire des exercices avec moi à la maison et même à l'école, sauf une seule éducatrice. Je tiens
à vous informer qu'il est trop intelligent. Où est-ce que je peux qu'est-ce que je peux faire avec lui. alors غادي نشوف بالنسبه لا تريزومي 21 والعلاقه كيف ما قلت لكم بفرط الحركيه، لان هنايا ما كنهضروش على تي دي اش كاضطراب، وانما كنهضروا على فرط ديال الحركيه اللي كتكون تابعه المشكل العضوي بحال المشكل الوراثي تريزومي 21. دونك غنعاود نرجع ليها. D'accord. Est-ce qu'il y a des types différents de TDAH؟ واخا ديجا قلت لكم بالنسبه لهذا القضيه ديال كما قلت لكم لا كلينيك شو كاين فيها كيفاش كنجيو ديجا للتشخيص. بالنسبه للتشخيص هاد العلامات هادو ماشي بالشرط انهم يكونوا كاملين عند الطفل باش نهضروا عن تي دي اش. دونك اللي خصنا نعقلوا عليه انهم بالنسبه لهاد العلامات اللي تقريبا غنلقاو فيهم واحد لا ليست ديال تقريبا نقولوا واحد اون فانتين، خص يكون عندنا على الاقل واحد لي سيسين 6 ديال العلامات منهم عند الطفل اللي كيبقاو واحد المده ديال 6 شهور متابعه عند الطفل، اللي كيكونوا حاضرين على الاقل في جوج ديال الاوساط العيش. اما اوساط العيش ديال الطفل شنو هما الدار، هما المدرسه، هما العلاقات الاجتماعيه ديالو. يعني خصو يكون هاد الاضطرابات على الاقل كيكونوا في 3 من هاد الاوساط العيش. نقطه اخرى انهم تيكونوا زايدين بسبب فاش كنقولوا فرط الحركيه مثلا، ولا كنقولوا ديك الامبولسيفيتي الاندفاعيه كتكون زايده على العادي اللي كيكون في هذا في سن الطفل. هاد العلامات خصهم يبانوا قبل من السن ديال 12 عام ياك. واللي نقدر نقول لكم اخر هو انه خصو يكون عندهم واحد التاثير. ملي كنقولوا بلا كاين فرط الحركيه وما كاينش واحد التاثير على الحياه ديال الطفل ولا على قرايته ولا على علاقاته الاجتماعيه ولا على علاقته بالاسره، ما نقدروش نهضروا بان شي حاجه اللي باثولوجيك اللي مرضيه. دونك نقدروا ديك الساعه ما نهضروش على تي دي اش. الوغ واش كاين فيه هنايا سؤال ديال اسكيليا دي تيب ديفيرون دو تي دي اش. كيف ما قلت لكم هو العلامات اللي كتكون سريريه كلينيكيه. دونك على حسب كيف ما قلت لك كيكون تقريبا نقدروا نقولوا انه كاين فيه واحد 3 ديال الاشكال كبيره. يعني اما الحالات اللي كيكون فيهم فرط الحركيه هو اللي كيكون سائد، هو اللي كيكون كثير. هذا الشكل اللي كيكون فرط الحركيه هو السائد كنلقاوه اكثر عند الوليدات على انه كيكون عند البنيات، هو اللي كيكون كيعطينا من بعد حتى مشكل ديال السلوك. كاين عاوتاني الشكل الثاني اللي كنلقاو فيه انه كيكون مشكل ديال الانتباه زايد على مشكل ديال فرط الحركيه. هذا الشكل هذا كنلقاوه اكثر عند البنات على الولاد، واللي كيكون فيه انه تيكونوا تعقيدات فيه بحال المشكل ديال لونكسيتي ديال القلق ولا المشكل ديال الاكتئاب من بعد. وكاين لو تيب ميكست. لو تيب ميكس انه كيجمع لينا يعني هاد لي تيغوار كاملين. وكيف ما قلت لكم المشكل دابا بيناتهم انه يمكن المشكل ديال اللي كيكون صعب اكثر هو فاش كيكون عندنا هذا الاضطراب ديال تشتت الانتباه اللي كيكون صعب في العلاج على النوع الاخر اللي كيكون فيه فرط الحركيه اكثر. Alors, tout le monde me disait que qu'est-ce que les notifications de téléphone, sauf que j'ai pas fait attention, اسمحوا لي. voilà. داكوغ. واحد النقطة اللي قالها محمد مكاوي، يعني ينبغي عدم الخلط بين ضعف الانتباه والحركية المفرطة، فهما ليس دائما مرتبطان. داكوغ. انا اللي بغي نقول لكم بالنسبة لهاد القضية النقطة اللي قالها فعلا انه سي با لا ميم شوز. يقدر انه مثلا تكون عندنا الحرية المفرطة ولا يكون مشكل في التربيه، ولا مشكل في انه ليتوروجينيتي اللي غنقولوا ديال التربيه، يعني انه مثلا الاب والام ما كيكونوش متفقين على واحد النوع ديال التربيه وحده اللي كتبقى مع الوليد، ولا كتكون التربيه اللي كتكون واحد شويه هذا نقدروا نقولوا لاكسيست. تقدر انها فعلا تعطينا واحد المشكل حتى هو ديال التصرفات ولا ديال الفرط الحركيه. غير فقط انه كيف ما قلت لكم كاين هذه كتكون عرضيه اللي كيكون فيها بعض العلامات، وكاين كيف ما قلت لك فاش كيكون مجموعه ديال العلامات وكنشوفوها في واحد جوج البلايص اللي هما مختلفين، وكنشوفوا انها كدوم على واحد المده طويله وكاين عندها واحد التاثير، عاد ديك الساعه كنقدروا اننا ندوزو ونقولوا بلا راه كاين المشكل ديال التي دي اش. واخا اون كيسيون ناخذ اون كيسيون عايده دغادير كي سون لي كوز دو تي دي اش باش نقدروا نقولوا شنو هو الاسباب ديال التي دي اش. تي دي اش نقدروا كما قلت لكم قبيله هو كنقولوا واحد الاضطراب بيولوجي. ملي كنقولوا اضطراب بيولوجي انه تابع المشكل لواحد ديال عدم التوازن في الموصلات العصبيه اللي عندنا في الدماغ، اللي هما اللي كيكون عندنا في هذا الاضطراب تي دي اش هما النورادرينالين والدوبامين. بالنسبه للاسباب اللي كيعطيونا هذا الاضطراب فهي كثيره بزاف. نقدروا نبداو ديجا بالاسباب الوراثيه، يعني
كنلاحظوا في انه في واحد الاسره كيتعاودوا، عندنا شحال من حد كيكون عنده نفس المشكل، من الاب ولا من الام وحتى الوليدات. دونك كاين واحد الجانب وراثي في هذا الاضطراب. كاين المشاكل اللي كتكون عندنا حتى في الفتره ديال الحمل. بالنسبه للفتره ديال الحمل يعني ان اللي كانت تاخذ خضر ولا فواكه اللي فيهم لي بيستيسيد، المبيدات هذا الحشريه، لو بلومب اللي كيلقاوه في المياه ديال الصنبور ولا اللي كيكون في الاواني ديال الطين، اللي كيكون عندها واحد لي زابيتود توكسيك، اما الكول ولا لا سيجاريت ولا الكارو، حتى لو تاباجيزم باسيف يفو فيغ اتونسيون. وبالنسبه فاش كنقول لكم الكول ولا لو تاباجيزم اون سول فوا راه الي سوفيزونس كافيه، يعني فريمون في لا بيريود ديال لا غروسيس في فتره الحمل خصنا نحترموا تماما الصحه ديال الام، وانها تبعد كيف ما قلت لكم على لي توكسيك. وحتى لو تاباجيزم باسيف انه شي واحد يكمي حداها حتى هي انها ما خصهاش تكون. كاين عاوتاني المشاكل اللي كيكونوا في الفتره ديال الولاده، مثلا ان الوليد ولا البنيه تزادوا قبل من السن ديالهم، كان فيهم واحد الوزن اللي كبير ولا بالعكس الوزن ديالهم ناقص، كان واحد التعثر في اللي كانت الولاده حتى هي عسيره. كاينين المشاكل اللي كيكونوا كيجيو يمكن في العامين الاولين بحال لي كونفولسيون فيبريل، يعني انه كتكون واحد الحراره اللي كيكون تبعها تفركيل، ولا كان لو بيبي طاح على راسو اللي شي هذا شي طيحه اللي كانت خايبه، ولا جاتو اون مينانجيت، التهاب السحايا عفوا، ولا اون انسيفاليت. كاين لاليمونطاسيون، التغذيه حتى هي كتلعب واحد الدور كبير في انها تعطي المشكل ديال تداعش. فقر الدم اللي تابع هذا المشكل ديال النقص في الحديد، علاش؟ باسكو ما كيطلعش اسيد اوكسجين للراس، وكيتاثروا بعد هذا كنعيطوا حنا الفصل الجبهي قدام ديال الراس، كيتاثروا بذلك، كيعطينا فرط الحركيه. الوليدات اللي كياخذوا نفس الحاجه قلنا على لا مامون لو بلون من المياه هذا الصنبور، الحاجه اللي فيها لي زاديتيف اليمونتير كاين لي كونسيرف، لي زاغوم اللي حتى هما ارتيفيسيال، السكر المصنع، هادو كلهم حاجات اللي في الاكل اللي في التغذيه ديالنا اللي كتكون غير سليمه، اللي كتعطينا هذا كتعطي المشكل ديال التداعش عند الطفل. وبقات النقطه الاخيره هي الاهميه ديال المحيط ديال الطفل حتى هو كيلعب دور. نقدروا نقولوا ان الوليد كيكون عنده واحد الفراش، كتكون واحد القابليه بالنسبه لانه يكون عنده تداعش، وملي كيزيد انه مثلا كيكون عنده صعوبات في الدار، ولا كيكون مثلا لي كونفلي، كاين مشاكل بين الاب والام، ولا كيكون مثلا انهم الطريقه ديال التربيه ديالهم كيف ما قلنا قبيله ما كتكونش متوازنه، فهادو كلهم عناصر اللي يقدروا انهم يعطونا المشكل ديال التداعش. اوكي، سؤال لا هذاك سي با اون كيسيون. تداعش سي كوا؟ تداعش هو اللي شرحته دابا، قلت لكم بلا غنستعملوا على طول هذا اللايف باش ما نعاودش نرجع للاسم ديالو. الاسم ديالو هو اضطراب فرط الحركيه وتشتت الانتباه عند الاطفال. الوغ تركيز. يمكن هاد السيده فاطمه الزهراء دكتوره سيفو بلي في القرايه كنلقى شويه ديال الصعوبه في التركيز. كما قال لي باش غنشوفوا المشكل ديال هذا ديال التركيز من بعد فاطمه الزهراء، غنشرح في الاخر ديال ان شاء الله اللايف. بغيت نخلي بالنسبه للنصائح اللي غنعطي حتى الاخر، باش كومسا تكون هي اخر نقطه اللي غنخليها لكم، باش تقدروا انكم ديك الساعه تستافدوا منهم وتعقلوا عليهم مزيان. وغنعاود نرجع هاد النقطه بالنسبه لشنو هما الحاجات اللي كنديروا باش كنحسنوا التركيز ديالنا بالنسبه للقرايه. اوكي، من عند توريا سؤال: مراهق 15 سنة يلعب كثيرا في الهاتف لعبة اسمها بوغ جو بونس، عنيد لا يسمع النصائح بخصوص دراسته ومستقبله، كيف التعامل معه؟ هاد القضية اللي كتقولي لي دابا مدام توريا، اسكو سي اون رابور افيك تداعش، ولا مشكل ديال لا موتيفاسيون ديال الوليد، ولا مشكل ادمان على التليفون؟ دونك كاينين بزاف الحاجات اللي يقدروا يفسروا هذا التصرف هذا. دونك اللي نقدر نقول لك انه كاينين دي زاستوس اللي كنقدروا كنستعملوهم في هذه القضيه هذه. اول حاجه لومبلوا دو طون، كونطرا اللي كنديرها انا والطفل ديالي اللي كما قلت واخا عنده 15 عام، الكونطرا ديال شنو هما الحاجات كيفاش تيكون التقسيم ديال الوقت، يعني الوقت اللي غيكون فيه القرايه والوقت اللي غيكون فيه اللعب، وداكشي كما قلت لك ما كنفرضوش عليه، يعني انا وياه كنديروا واحد لو كونطرا بالنسبه لهذا الشيء. فاش كيجيو كيف ما قلت لك اون ميم طون كنعاونوه بان تايمر اللي كيوريه كيفاش انه يدوز من واحد الانشطه لواحد الانشطه هذا الاخرين، كنوجدوه، يعني كنعلموه قبل ما يبغي يدوز انه القرايه. الا شفنا انه متهاون باقي انه راه بعد 10 دقائق راه غادي خصك انك ترجع لهذا تبدا القرايه ديالك. الا ما بغاش ما تقبلش كنديروا واحد لو كارطون اللي نورمالمون كنكونوا اتفقنا بان راه كنغوتيري ليه التليفون
في هذيك الوقيته كنعلموا انه من هنا 10 دقائق راه غادي نغوتي غير لك التليفون باش انك ترجع تقرا. اون فوا قبل انه يبدا يقرا، من فاش كيبدا يقرا كنديرو سكون ابل لو فيدباك بوزيتيف، يعني اننا كنشجعوه كنهنئوه على انه بدا القرايه، وكنديرو مع اون ريكومبونس فاش غتسالي القرايه ديالك. فوالا شحال غادي تستعمل التليفون ولا شنو هما لي زاكتيفيتي اللي غادي هذا غادي دير. ونعرفوا بلا لا في لادوليسونس المراهقه اللي هو كيكون واحد الفتره اللي كتكون شويه صعيبه في التعامل مع هذا مع الاطفال. دونك ما يمكنناش انه في هذيك الوقت نستعملوا معاه العنف ولا نفرضوا عليه، بالعكس كندوزوا عند على الحوار اكثر. سؤال اخر، ابني طفل توحدي أسبرغر 9 سنوات. هذه سؤال من عند نوال. ابني طفل توحدي أسبرغر 9 سنوات، يدرس في المستوى الثاني، الحمد لله منضبط في القسم، متابع حصص ترويض بامتياز، لا يتواصل إلا إذا كان الأمر يهمه، أصبح حركيا ويضع أي شيء في فمه. ماذا تنصحيني يا دكتورة؟ الوغ اللي فهمت كما قلت لك أنا بالنسبة للمشكل ديال التوحد، هنا كنهضروا على واحد الفرط ديال الحركه اللي كتكون ثانويه المشكل ديال هذا ديال التوحد. فاش كنهضروا بان راه كتكون عرضيه، يعني انها كتكون تابعه لواحد الفتره اللي جديده. اول حاجه كنبداو بها هي كنحيدوا اي حاجه اورغانيك، مشكل عضوي عند الطفل التوحدي، لانه ما كيكونش يقدر يعبر على المرض ديالو ولا الالم ديالو بالهضره، دونك تيعبر عليه اكثر بالجسم ديالو. دونك خصنا نحيدوا الشك في اي حاجه اللي تكون عضويه. ثاني حاجه كيف ما قلت لك، الا ما كانت شي حاجه عضويه وتاكدنا من السلامه ديالو، خصنا نشوفوا انه تقدر تكون ربطناها بالتغيير ديال لونفيرونمون اللي كاينين فيه دابا، انه ما بقاش كيشوف ليدوكاتريس ديالو، ما بقاش كيمشي للمدرسه ديالو، الحضور ديالو في الدار تبدلوا ليه لي روبير في الدار. دونك الاحسن اننا كيف ما قلت لك في هذا الوقت اننا نشرحوا ليه بلا كومونيكاسيون التغييرات اللي كاينين، حتى الا كيما قال لك عنده صعوبه اللي فهمت ما عرفتوش لا يتواصل. بالنسبه لفوالا الوليد اللي ما كيكونش عنده مازال لو لونغاج، بالنسبه للطفل اسبرغر نقدروا اننا نعاونوه برسومات اللي كنديروهم، ولا كنديروا ليه بحال كما قلتي دشان ديال لي فوتو ولا غيرهم، باش كنفسروا ليه هذه القضيه ديال التغيرات باش يكون عنده تقبل ديالهم اكثر، وهذه حاجه اللي كتريحو وكتنقص الحركيه ديالو. Une autre question. Su'al de Safa, les séances de psychothérapie pour mon fils de 7 ans se sont rompues à cause du confinement. Malheureusement, il se comporte comme avant. Comment faire pour garder le rythme qu'il a eu avec son psy. Alors, فهاد الوقيته هادي بالنسبه لمدام صافي قلتي انه وقفات لا ثيرابي نورمالمون كدار بار فيديو كونفيرونس، وهذه الحاجه اللي تقدر انك تشوفيها مع الثيرابيوت اللي متبع مع الطفل ديالك. سينون بالنسبه للحاجات اللي تقدري انك تعاونيه بهم، كاينين دي زاستوس كيف ما قالك، غتصبر معايا الاخر ديال لا فيديو باش ان شاء الله نهضر على لي زاستوس اللي كيداروا لا في الثيرابي بالنسبه للوليدات اللي عندهم فرط الحركيه، ولا بالنسبه لهذا كيفاش كنديروا باش اننا كنعاونوهم في لا ثيرابي، وكيفاش كنديروا باش كنعاونوهم حنايا في الدار وبالنسبه للقرايه ديالهم. الوغ تشوفي تتحدثي عن الافراط الحركي عند التوحدي. غنهضر على هذا المشكل ديال الافراط الحركه عند الاطفال بصفه عامه، لانه تقريبا بزاف الحاجات اللي كنديروا عند الطفل اللي ما عندوش مشكل ديال التوحد كنقدروهم حتى هو نديروهم عليه. وكيف ما قلت لك النقطه اللي خصنا نفرقوا بان فاش كنهضروا على الافراط الحركي عند التوحدي كيكون ثانوي اللي كيكون شويه مختلف بالنسبه للتي دي اش. الوغ سؤال من عند سلمى دو غابون. Est-ce qu'on voit l'hyperactivité et les troubles attentionnels que dans le TDAH? Alors نقدر نقول بلا لا. بالنسبه لهذا الفرط الحركي ومشاكل الانتباه يقدر يكون عندهم علاقه بمشاكل اخرين صحيه من غير المشكل ديال TDAH. خصنا نعرفوا بلا TDAH كنهضروا على ان trouble constitutionnel، يعني كنقولوا حتى اننا حتى نحيدوا الشك في اي امراض اخرين عاد باش كنقدروا نهضروا على ان تيبقى لنا التشخيص الاخر هو التشخيص ديال TDAH. الوغ بالنسبه للهيبراكتيفيتي بالنسبه للفرط الحركي نقدروا نشوفوها بزاف الحاجات اخرين من غير TDAH. الفرط الحركي تقدر يكون عندنا مشكل دو كادر مع الوليدات، يعني ان حنا ما دايرين لهمش واحد لو كادر معين، نقدروا يكون عندهم مشكل اننا لي بارون كيفاش انهم كيجيجيو هذيك لاكتيفيتي ديال الوليد، يعني انه يقدر الوليد يكون الحركيه ديالته عاديه بالنسبه للسن ديالو، ولكن هما مثلا يكون عند الاباء والامهات مشكل صحي ولا مشكل نفسي ولا السن ديالهم كبير اللي كتخليهم ما كتحملوش هذيك الحركيه اللي زايده. كاين بزاف الامراض
اخرين اللي كيعطيونا فرط الحركيه، محل المشكل ديال نقص السمع ولا مشكل ديال الناس اللي مالفويون اللي ما كيشوفوش، الوليدات اللي عندهم تعطل هذا ديال الهضره، الوليدات اللي كياخذوا ادويه بحال الادويه ديال لازم ولا ديال الادويه ديال هذا الحساسيه ولا ديال هذا الصرع، هادو كلهم حاجات اللي كيعطيو فرط الحركيه. كاينين امراض عصبيه بحال ليبيليبسي، امراض ذهنيه اللي هضرت عليها قبيله مع الناس اللي سولوني بالنسبه لمشكل التوحد، مشكل الذهان، مشكل التاخر الذهني ليتيك، هادو كلهم حاجات اللي كيعطيونا فرط الحركيه عند الوليدات. بالنسبه للمشاكل كما قلت لك مشاكل الانتباه ماشي غير في التداعش، حتى هما مشاكل الانتباه خصنا نحيدو الشك في بزاف د الحاجات. مثلا انه الوليد كنقولوا الوليد كيكون بروفوكاتور، انه ما تيبغيش ينتبه مع يخدم تو سامبلومون مع هذا الوالدين ديالو ولا كيخدم في المدرسه. كاينين عاود الوليدات اللي عندهم لي تروبل سبيسيفيك دابرونتيساج، يعني مشاكل ديال الدراسه بحال الديسلكسيا والديسورتوغرافيا، حتى هما كيعطيونا المشاكل في القرايه وكنقدروا وتعطونا كيكون معاهم مشاكل ديال الانتباه. الوليدات اللي عندهم حالات ديال الاكتئاب، اللي عندهم حالات القلق، حتى هما كيكون عندهم صعوبات بانه ينتبهوا. المراهقين اللي كياخذوا مخدرات ولا كياخذوا الكحول ولا عندهم مشاكل في النوم، حتى هما كيكون عندهم مشكل ديال الانتباه. دونك اول حاجه كما قلت لك فاش كنشوف الطبيب كيتقبل الطفل حتى كيحيد الشك في هادشي كامل. الامراض اصلا نسيت حتى الامراض اللي كنعطيو حنا، الامراض الايض ولا هذا ديال لو ميتابوليزم بحال السكري بحال ليبرتورويدي، حتى هما كلهم تيقدروا كيعطونا واحد العلامات اللي كتكون مشابهه. دونك حتى كنحيدوا الشك في هادشي كامل عاد كنقدروا اننا نهضروا على تي دي اش. alors سؤال اخر. je pense qu'il y a beaucoup de questions. donc واخا Khadija, mon fils de 6 ans, il est au CP, il ne veut plus faire ses devoirs, donc il regarde les dessins animés ou joue au téléphone, sachant qu'il est le premier de sa classe. Aujourd'hui, il n'arrive plus